مرحبا بكم في Street Food Festival. هذه l'édition تاع رمضان 2024. احنا بدينا نهار السبت، اول نهار بديت فيه، جات expérience حلوة برشا، العباد فرحانه، الناس الكل تجي بعد شقان الفطر، في بالنا الناس الكل ماهيش شبعانه شيخه، جينا نلقاو الناس الكل مغرومه بال street food، نلقاو sélection حلوة برشا اللي هي ما بين الحار والحلو والمشخشخ والعروبي، والناس الكل فرحانه. من الاول العباد الكل اللي يدخل يبدا بيه خاطر اول expérience في تونس. ان شاء الله تكمل هكا، وان شاء الله رمضان السنة يتعدى حلو مع الاسف. Donc côté organisation يعطيهم الصحة الولاد الكل، كانت coordination حلوة برشا، امور sécurité كان كل شيء منظم، ما لقينا حتى شيء ناقص، حضرونا ارضية كاملة باش نخدموا مرتاحين، باش ننوروا الناس الكل ونوروا تونس بصفة عامه، خاطر هذه حاجة عالميه. ان شاء الله في تونس تكمل هكا، ومن عام لعام نزيدوا نقدموا ونطوروا بعضنا، نجموا حتى نخدموا بها السياحة لتونس قدام. Donc نحن تشتيرة فود اللي شاركنا في ترشي Food Award وجينا الاولانيين في تونس. حابين نعرفوا ال produit traditionnel بتاع قروان اللي هو كفتاجي القروان. الناس كل مستانسه في العادة تمشي القروان باش تاكل كفتاجي، جبنا لهم كفتاجي القروان لتونس، وان شاء الله الناس الكل فرحانه، ومرحبا بكم الناس الكل. عسلامة، صحة شريبتكم. جينا كالعادة موجودين ديما في كل événement، في كل ميدان. نحن بيتاغور غنيين على التعريف، بس معروفين في تونس ما شاء الله، الحمد لله. جينا هنا قاعدين نبيعوا في les sandwichs نتاعنا، في les plats، نروجوا في الماكلة نتاعنا البنينه. كالعادة الجو sympa كيما كل événement، خاطر احنا معروفين في les padel، في l'événement الكل. Donc كيما كل événement الجو sympa، العباد bon قاعدة تاكل، قاعدة تدور، فما حركه. Bon organisation حاجة باهيه على الاخر، sympa، حاجة جديده. Bon خاطر المرة الثانية يصير في تونس normalement، donc كل شيء ça va، حاجة باهيه. ان شاء الله يعدي الجو معانا، ان شاء الله تعجبهم الماكله، وان شاء الله ديما من حسن لاحسن. قاعد نشوفوا majorité نتاع العباد توا قاعدين يجيو ياكلوا، معناها عبارة ما فماش ثقافة، معناها كي تقلق في الماكلة وكل شيء، هذا ال majorité يجيو ياكلوا هنا حاجة حلوه، وعندنا choix، تلقى ال salé، كل شيء موجود. معناها حاجة الباهيه ان قاعدين نبيعوا، قاعدين تمشي، ال vente موجود الحمد لله، العباد قاعدة تاكل، قاعدة تذوق، surtout الماكلة البنينه قاعدة تخرج هنا، وفما choix من الحاجة العربي، حاجة grecque، فما الحلو، فما المالح، كل شيء موجود، حاجة محلاها على الاخر و expérience ياسر حلوة. مرحبا بكم في بيتاغور. عسلامة، مرحبا بكم في بريكو، مرحبا بكم زادة في ال festival، malgré العباد اللي تشوف الطرا وبعد تجي تاكل هنا وحدنا، l'organisation bien organisée، sécurité. عسلامة، مرحبا بكم. Donc نحن fondant chez Badran، c'est un nouveau concept en fait. عندنا des fondants، c'est un bar à fondant، يعني تنجم تاخذ الفوندون نتاعك كان عندك حاجة تحب تزيدها، يعني un bar à fondant، يعني تنجم تزيد les goûts اللي تحب عليهم، soit les bases تختارهم وتزيد. Sinon نحن موجودين توا في Street Food في ال quatrième édition في سيدي بوسعيد، كيما تشوف الكبير برشا برشا، malgré حتى بعد شقان الفطر والعباد جايه، فهمت. Donc مرحبا بكم الناس الكل في fondant chez بدران. عسلامة، مرحبا بكم في Street Food Festival édition رمضان. سي عملناها في رمضان، c'était une expérience جديدة ما عملناهاش قبل، كنا نعملوها في الفطار. من اول خفنا، قلنا العباد في رمضان باش يبداو شبعانين برشا، mais après القبل نتاع العباد كيما تشوفوا، vraiment تبارك الله، l'organisation elle est parfaite. Merci beaucoup à toute l'équipe اللي عملت لنا street food. احنا عندنا confiance فيهم، حتى يقولوا لنا في الصحراء نمشيو للصحراء. En tout cas c'est une expérience معناتها folle بالحق، تشوف فيها برشا ماكله، تعمل فيها برشا expérience، تعرف بها برشا عباد، برشا كليونات ما كانتش تنجم تجيك، جات العباد من صفاقس، من سوسه، من مستير، partout من تونس جاو العباد. L'expérience هذه حاجة باهيه، نتعلموا من بعضنا les restaurateurs aussi، فما les équipes نتاع ال personnel نتاعنا يتعرفوا على بعضهم، برشا حاجات جديده. En fait, احنا جينا لهنا ب la cantina. La cantina c'est un produit italien اللي عندنا، spécialité نتاعنا بيتزا وفالوتزو. عندنا aussi في ال restaurant نتاعنا الباستا، عندنا les salades، عندنا beaucoup de variétés، عندنا حاجات جدد، عندنا les box جدد باش ندخلوهم. مرحبا بكم في street food، مرحبا بكم في la cantina، chez nous la cantina. En tout cas c'est une expérience اللي ننصح الناس الكل باش تجي تجربها، بالحق معناها organisation باهيه، ما كناش نستناو في اللي صار، صارت حاجات، جاونا des milliers de personnes، عندنا même pas une semaine ما خدمناش على ال com فيها، mais عامله خدمة روحها وحدها. En tout cas هاكم تدوروا وتشوفوا، vraiment حاجة جديدة في تونس، حاجة je conseille tout le monde باش يجيو يشوفوها. ما كنتش باش تندموا، باش تلقاو برشا ماكله، que ce soit جيتوا عند la cantine ولا جيتوا عند واحد من جيراني. لا، الناس كل كيف كيف، الناس كل نخدموا على رواحنا لهنا. مرحبا بكم في Street Food. Merci beaucoup à l'équipe de Street Food. Merci ياسر، merci tout le monde. Merci l'équipe نتاعنا, merci à tout le monde ici, merci à vous aussi d'être présents بحذانا. محليكم واحنا جاوكم، وان شاء الله رمضانكم مبروك، ان شاء الله عيدكم مبروك، مرحبا. Donc, la quatrième édition du Street Food Festival édition رمضان. قابلنا السنة في ال parc نتاع سيدي بوسعيد على الكياس الكبير قدام l'école d'architecture du 18 mars au 10 افريل من 9 نتاع الليل لوجوه الصباح. بلاصة familiale فيها برشا ماكلة، برشا découvertes، برشا تشرشير، برشا حاجات بنين. Je remercie les 38 restaurateurs, les partenaires, les sponsors, السلطات اللي عطاونا الرخص وعاونونا ودزوا معانا، البلدية وغيره وغيره. ان شاء الله نشوفوكم في les éditions الجايين وما نقدموا كان بكم. Merci énormément les partenaires الكل.